السلام عليكم، صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبصحة جيدة وبأحسن الأحوال. ونرحبوا بكم في كوزينة بنت العاصمة نيزاد. كنتي أول مرة شفتي la vidéo تاعنا، ما تبخليش علينا بال like والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلك كل ما هو جديد، وكذلك تشاركي القناة مع ناسك وحبابك باش تعم الفائدة للجميع. خياتي اليوم حيكونوا وصفتين بزاف هايلين. كاينه وحده اقتصادية ووحده شوية. bon، الاولانية انا حنبداو بالسمك ال dorade اللي نعرفوا باللي جميع واحد يطيبو راح يجيه ناشف ويحصل لك ما تقدريش تاكله، بصح تبعي الوصفة معايا بهذه الطريقة راكي حتبهري زوجك وتبهري العائلة تاعك وتبهري حتى هذاك السن لا حيدوق، راح يجيك بزاف طري ويجيك بزاف هايل وبنتو بنت الهبال الدنيا. bon، عندنا التتبيله تاعنا بزاف هايلة، ما عندك غير تبعي. شوفوا هنا عندي سمكتين تاع سمك dorade، يعني هما حيجوا شوية كبار، انا حنحرجهم في زوج بصح مش حنطيبهم في زوج. تبعوا معايا الطريقة الى الاخر. المقادير واش حنحتاجو؟ راح نحتاجو على حسب الكمية، donc ولا كانت عندك quantité صغيرة ديري quantité صغيرة، ولا كانت quantité كبيرة ديري quantité كبيرة. درت حبه تاع طماطم كيما راكم تشوفوا، حبه تاع طماطم، نص حبه تاع طماطم نحيت لها الزريعه تاعها وقطعتها. البصل ديري نص حبه ولا ربع حبه، راهو يدير 30,000. attention ديري له غير شوية parce que راهو النار يشعل فيه. وزدت معاه حبه، نص حبه قارص بيها بقشورها، نحيت لها بك العظم بيها بالقشور باللب، ودرت معاها الزعيتره كيما كنتو تشوفوا، ونص ربطه تاع معدنوس، ودرت معاها نص حبه تاع طرشي ونص حبه تاع الحار. هادوما فيما يخص الخضروات اللي نديروها فيه. donc قلت لكم انا درت نص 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 parce que عندي كمية قليله، العائلة تاعي صغيرة، ولا كانت انت كبيرة تقدري حتى ديري حبه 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 حبه. ودوك واش نجو نديرو؟ راح نلحقوا باش نديرو التتبيله تاعنا. وشنو هي؟ اللي هي فيها الملح، فيها راس الحانوت، فيها الكمون، فيها العكري الحار والعكري الحلو. voilà، العكري الحار والعكري الحلو والزيت. donc نتيا ولا ما تحبيش الحار تقدري، هو عبالك شوف واش درت له الحار، نص حبه تاع الحار والعكري الحار والعكري الحلو، ما بانتش فيه كامل الحرورية، مدت برك البنه بصح ما بانتش فيه الحرورية. تحبي تستغناي عليهم ما تاكليش الحار استغناي عليهم، ولا تحبي ديري غير كمية قليله باش يمد لك هذاك le goût وهذيك الريحة تاعو ديريهم. donc هادو ما كامل نحكمو نميكسيهم بال bras mixeur تاعنا، يتميكساو كامل هكذا تحسلي على une purée. voilà، التتبيله تاعنا حتكون une purée. ومن بعد واش نديرو؟ غنجيبو هذاك السمك ال dorade تاعنا بعد ما تنقى بالطبع، نحيت له كامل هذاك الزوائد تاعو، نجو نقطعو هكايا شغل نحلو له كريشتو هكايا من الفوق ومن التحت، يعني جنابو ماشي كريشتو، كريشتو فرغناها كان فيها المصارن وخلا ضرمو نقيناهم كامل. voilà، نجو نفتحوهم باش هكذا كي ترمي هذيك التتبيله تاعك حتدخل مليح مليح للداخل. صدقوني وصفه ولا اروع منها، بزاف بنان ويجو بزاف خفاف. رميت كامل هذيك التتبيله تاعي معاهم للداخل. حاولي دخليها مليح في الحوته تاعك، دخليها مليح هذيك التتبيله، دخليها مليح وغير بالعقل، يعود كالشوكه ولا كاش عفسه تجرحك باش تروحي معاها غير بالعقل، ما تجرحيش يديك، يعني ماشي نطيبو ونديرو les accidents في الكوزينة، حذاري ثم حذاري. voilà، هكا ندخل مليح la sauce تاعي مليح كيما راكم تشوفوا، وين قطعت راني ندخل هكا بصبعتي ونزيد نقلب الجهة التحتانيه كذلك. donc انا نطيبهم في زوج، ما قدرتش نطيبهم في زوج parce que بزاف، نقصت حبه درتها في ال sachet تاع congélation وحطيتها في congélateur، نهار الاخر نحب نطيبها نلقاها. donc هذيك النص حبه، هذيك الحبة تاع الطوماطيش وحبه تاع البصل وحبه تاع الفلفل، نص درناه في التتبيله والنص الاخر جبناه درناه كيما راكم تشوفوا معايا لهنا. نخلطهم مليح هذوك الخضروات تاوعي، نخلطوهم مليح مليح كيما راكم تشوفوا باش تدخل كامل هذيك la sauce ديالنا فيه وباش يجينا ابنين. شوفوا ما عندي ما نحكي لكم، جاو بزاف بزاف بنان. وشوفوا هاد السمكتين في زوج فيهم، قال لي الزوج تاعي شريتهم ب90,000 للزوج فيهم، درت لهم حبه وحبيبه خبيتها لهم. ومن بعد هاتيك جبت هذيك الحبة تاع الحوت تاعنا حطيتها هذاك هكا من الفوق فوق في ال plat تاعنا، ال plat ما درت له والو كشتوني. نجو في هذوك الشقوق اللي قطعناهم نديروا البراش تاع القارص، هذاك القارص كي يذوب وراح يدخل للداخل هو راح يخلي السمك ال dorade تاعك. يجيك لداخل شامخ ويجيك بنين، ما يجيكش ناشف يحصل لك. صدقوني جربوها وخلوا لي رايكم في التعليقات اذا كانت عجبتكم الوصفة. voilà من بعد واش نجو نديرو نص كاس تاع الماء هكذا، ما ترميش فوق الحوت تاعك تروح له la sauce، هكا غير من les côtés كيما راني ندير. نص كاس تاع الماء ونغطو، نجيبو papier cuisson نحطوه قبل هو من الفوق، ومن بعد نزيدو عليه papier aluminium ونغلقوها مليح ونديروها تانيك la cuisson تاعو. attention ماشي حيديباسي نص ساعة، نص ساعة بزاف، parce que لو كان تزيدي تكثريلو راكي حتنشفيه. نص ساعة جا طايب على الكيف، درت له نار قليله في ال four وطاب بزاف بزاف بنين. وتقدميه، حبيتي تقدميه هكا وحده، حبيتي تزيدي معاه les frites، حبيتي ديري معاه الروز. انا ما حبيتش ندير معاه الروز parce que غير كيما كنت درت لهم الدجاج بالروز، هنا درت معاه غير شوية تاع les frites، بريجه تاع قارص، شوية تاع معدنوس، la sauce جات خاطره والبنه جا هبال تاع الدنيا. bon على فكرة حبيت برك نوضح واحد النقطة برك، كانت وحده قالت لي سالي شلاضه عمرتيها كاع بالبصل، ونقولها حبيبتي انا كي نطيب واش ياكلوا العائلة تاعي، ما نطيبش باش نشبع، نطيب واش ياكلوا. انا راجلي شلاضه كي نحطها له هكا اللي ياكلها، نحطها له مشبحه ما يمسها ما يحوس عليها. نقطع كلش، تشوف تصيبيني نقطع كلش في ال récipient بالبصل ونخلطهم كامل هكذا بيدي ونحطها له في ال plat. donc نروحوا الحميس، ألذ وأبن حميس احسن من تاع المطاعم، ديريه بهذه الطريقة وتشوفي. هنا حكمت حبه طوماطيش كبيرة طيبة مليح، رحيتها بال bras mixeur ودرتها في المقله، سخنت المقله ودرتها، ما درت لها والو، رميتها قباله فوق المقله تاعنا وغطيتها وخليتها تتشرب كامل هذاك الماء تاعها. جينا لهنايا للطرشي تاعنا والحار، درت معاه الحار والطرشي، تحبي تستغناي على الحار تستغناي على الحار. هنا donc نقطعوا هذاك بعد ما شويناه bien sûr ونقيناه، نحول هذوك الزرارع تاعو، نجو نقطعوه قطع صغار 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 ال maximum قد ما قدرتي، تروحي معاه غير بالعقل، قطعيهم كامل به بالحار بالطرشي تاعك. انا هنا قلت لكم انا نطيب قيس العائلة تاعي. voilà هذا شد لي 2 jours، كلينا فيه 2 jours والحمد لله. درت زوج حبات تاع طرشي ودرت الحار ماشي حار بزاف، هنا كاينه ثلاث حبات وقيله ولا اربعة تاع حار. هذا الحار اللي درتو كامل ما جاش حار، parce que الحار هاد المرة جابهولي ماشي حار بزاف. نتيا ولا شتي روحك ما تاكليش الحار استغناي عليه، ولا شتي الحار تاعك ماهوش حار بزاف ديري هذا في البطار. حنونتي كي نديرو حار طباسه نضربوا عليهم. الحميس وين ندير الحميس ما كاش اللي داق الحميس تاعو ما طلبش الوصفة مني. تبعوا الطريقة ولا غير طريقه جد سهلة وبنتها بزاف بنينه. هنا قطعت كامل، ما حبيتش نجري الفيديو باش تشوفوا كيف قطعته صغير صغير. تحبي ديري بالطرشي الاحمر، تحبي ديري بالطرشي الخضر، تحبي ديري غير طرشي وحده ما تخلطيلوش الحار. هنا donc راني شغل راني رايحة جاية la sauce تاعي، راني نقلب فيها ونخلط فيها، ما درت لها والو. شوفوا بدات تشرب هذاك الماء ديالها، لازم تشرب لك كامل الماء، الماء اللي تطلقو كامل تشربو. انتي غطيها على نار قليله وراكي رايحة جاية عليها. انا الحميس كي نطيبو يديباسي لي 2 heures، 2 سوايع فوق الفرن، نار قليله ونروح معاه غير في غردي، ما نشعلوش نار قوية ما نقويلوش. بعد ما تشرب لك هذيك، عفوا parce que مازالني شوية نبحبها، بعد ما تشرب لك كامل هذيك la sauce هذاك الماء تاعها الطماطم، واش نجو نديرو؟ جيت درت الزيت، نديرو الزيت عادي، الزيت عادي، تحطي عليها هذاك الطرشي تاعك وتخلطيه مليح وتغطيه، تخلي هذاك الطرشي تاعك يتشرب بالزيت ويتشرب لك هذيك الطماطم. ما ديريش دوكا الملح. بعد ما شتهم تشربوا نجو مباشرة نديروا الملح، ومن بعد تيك نخلطوهم مليح مليح ونخلوهم يتشربوا كاع حتى تصيبي الحميس تاعك ناشف carrément، نشف كامل من هذيك la sauce وشرب هذاك الملح وشرب هذاك الزيت، خلاص تصيبيه ناشف. ومن بعد تيك طفيلو وحطيه بجيه باش ديريه في الطبق التقديم تاعك. ان شاء الله تجربوا هذه الوصفة وتحطوا لي كذلك تعليقاتكم. الاسفل الفيديو كيفاش خرجت لكم. وفي الاخير ما عليك غير تقدميها بزيت الزيتون. حميس بلا زيت زيتون ما راهو حميس. انا نموت على زيت زيتون، وزيت زيتون ديري كمية اللي تقدري عليها. donc بالك تقولوا لي درتي بزاف، انا نحبو هكذا وما جانيش مليح شامخ. ومن بعد كي كنا نفطروا نزيد جبت القرعة وزدت لهم. donc كل وحده و le goût تاعها. انا نحب زيت زيتون ووليدي يحب زيت زيتون وراجلي كيف كيف. شهيتكم في الجنة خياتي، الوصفة بزاف بنينه، نتمنى تجربوها. اذا كانت عجبتكم الوصفة ما تخلوهاش محابسه هنايا، مدوها لحبابكم وناسكم ولفاميلتكم ولاي واحد، partagez في القناة ال maximum. ودوك ما بقى لي غنقول لكم حبيباتي صحة فطوركم وصحة سحوركم وصحة رمضانكم، وربي يقنعنا ويقنعكم ان شاء الله، وتهلا في روحتكم. وما بقى لي غنقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء مع فيديوهات اخرى، والسلام.